واش الدراري، المهم قبل ما نطرق الموضوع اللي باغي ندوي فيه، الناس ديال الرباط كاين اللي اغلبية عارف وقليل اللي ما عارفينش. المهم كاين meetup نهار الجمعة 23 6 2017 مع 4 ونص. المهم ها l'affiche هي الدراري، شوفوها. donc meetup ان شاء الله غيكون شي حاجة الهربه. الناس ديال الرباط، سلا، تمارا، نشوفكم ان شاء الله تما. المهم الدراري، كما عارفين انني غبرت، ما بقيتش كنلوح les vlogs، بقيت ندير فيديوهات بزاف. علاش؟ حيت كانوا عندي les examens، و les examens في المدرسة كنقرا فيها l'EMSI كتشد من 10 ايام حتى 15 يوم. donc الدراري دابا يلاه ساليت، دابا نقدر نقول لكم انا فين واصل، شنو طاري معايا وشحال من حاجة قبل ما نبدا les vlogs عاوتاني ونرجعوا ان شاء الله style de vie ديالنا. اول حاجة الدراري، كما عارفين اني اخر sponsor كنت معاه هو Muscle Fitness Factory. Muscle Fitness Factory الدراري كنت معاهم contrat ديال 3 شهور، سالات مؤخرا، ما بغيتش نجددها وما كنتش motivé متحفز اني نجددها. الاول سبب هو ان شي دراري normalement shipping ملي كدير شي order من ال site خاصها تعطل سيمانه حتى 10 ايام. كانوا شي دراري في ال groupe ديال كينز، خويا الكينز، جا عندي قال لي خويا سهير راه ضرب شهر commande ديالي، شي يقول لي 15 يوم، شي يقول لي شهر ونص. donc انا directement مشيت عند الساط gérant ديال Muscle Fitness Factory، قلت له كيفاش الدراري ال order ديالهم ما وصلهمش، عطيتو code série كلشي. السيد جاوني المرة الاولى، ملي الدراري دازت واحد ما عرفتش 5 ايام بقى عندهم نفس المشكل، شي عنده السيد مابقاش باغي يجاوبني. انا ديك الساعة تعصبت وتقلقت، ولكن قلت هاني. المهم بقيت صابر بما الدراري وصلهم ال shipping ديال وصلهم les orders ديالهم، غير باش انا فهمتيني بقى فيه الحال. الدراري مثلا خلصوا فلوسهم وفي الاخر ما وصلهم والو، طرقعوا فلوس. donc انا بغيت ال plan يطرا، بقيت كنسايس بما الدراري وصلهم داكشي ديالهم صافي. من تما قطعت علاقتي به، بقيت كندوي معاه، سالت contrat، سالينا خوت تهنينا. من بعد الدراري جاني offre. كنت اصلا انا My Fit Boutique صات مولاها صديق ديالي. كيفاش؟ حيت ملي دخل معاهم يونس السوسي كما كتعرفوا تاسينا معاهم هو الاول، تعرفت انا على صاد My Fit Boutique، صيفط لي حوايجهم جربتهم بالسوم هادي. المهم عجبني الحال، بقيت معاه en contact حتى نهار عرفت بانني خرجت Muscle Fitness Factory، propose عليا انني ندخل معاهم. قلت لي واخا، كانوا يجينا عندي امتحانات ما بغيتش نترول مع داكشي، قلت لي واخا ان شاء الله نفكر فيها. من بعد جا propose عليا مول افليت مراد، dédicace خويا مراد، قال لي واش تدخل معنا هادي. المهم دويت معاه وانا الدراري فكرت فيها مزيان، ما يمكنش انا نعطي كلمة مثلا My Fit Boutique وفي الاخر ندير شي زبون وندخل مع افليت. كما عارفين افليت داخل مع سفيان بالوك و My Fit Boutique داخل مع يونس السوسي. donc انا الدراري مشيت ب la priorité، عاطي كلمتي My Fit Boutique دخلت معاهم. هذا ما كيعنيش الدراري بانني نولي في مشاكل مع افليت ولا غتولي شي صداع بين افليت و My Fit Boutique، هضره ما عمرها غتكون، وانا غنتاكد بان عمرها غطرا. وبالوك خويا السوسي خويا team وحده الكينز، اخويا الكينز كتجي الاولى باش كيجيو les sponsors. donc حيدنا هاد اللعيبة هادي. بالنسبة دابا كي ال plan شنو هو، ساليت les examens، تفرغت، دابا ان شاء الله ما كاين غير les vlogs و les vlogs و les vlogs. رجعت style de vie، دابا نقدر نتريني مرتاح، نعس مزيان، نقصي مزيان، داكشي غيكون هو هذاك ان شاء الله. باذن الله غادي نسافر لدبي ان شاء الله قريب وغنبدا فلوغي تمايا. كاينين شي دراري تمايا تا هما الكينز، خويا الكينز هما اللي غتوليو تشوفوا معايا في les vlogs ان شاء الله تما في دبي. شنو اخر؟ هذا ما كان الدراري. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وسمحوا لي على الغبور. ما كاين غير الكينز اخويا الكينز، ما تنساوش تابوناو، ديروا j'aime، والقادم احلى. Peace.